كنت درت واحد فيديو من قبل، تنظن واحد الشهر ونص ولا شهرين، على كيفاش نحسب الدرهم بالميزان. يعني درت واحد الرقم، نحط كيلو، نحط نص كيلو، نحط المهم داك الشيء الميزان. واليوم شحال ديال الناس صيفطوا لي على اساس كيفاش نحسب 2 دراهم وحدها، كيفاش نحسب 50 فرانك، وكيفاش نحسب 100 يعني 5 دراهم، وكيفاش نحسب 10 دراهم. اليوم غادي ندوزهم لك وحده وحده كيفاش نحسبهم. اخوان، هو الميزان ديالنا راه en marche خدام. هادو les pièces ديالنا اللي حطينا ديال سميتو هاد الدرهم هنا، 5 دراهم، 50 فرانك ولا 10 دراهم، غندوزو كل وحده وحده. ساهل باش تحسب الكيلو، 2 كيلو، اللي عنده قول فازير، اللي عنده شي قدر ديال الفلوس مثلا من هاد les pièces هادو كثير وما بغاش يبقى يحسب فيه بيديه، راه ساهل باش يعطيك les pièces نيشان. انت دابا بحال الدرهم déjà درنا فيها، غادي ندير 1.67 غير كتذكير، 1.67 هي شفتو هنا. les pièces غنحطو واحد القدر ديال الفلوس عشوائي، انا ما حاسب حتى شي حاجة. عطاني هنا 10 دراهم، انا نتاكد واش فعلا 10 ولا ماشي 10. 2 3 4 5 6 7 8 9 10، غير باش نرد لكم سميتو باش تاكدوا. هي 10 ديال les pièces، 2 4 6 8 10، فعلا هما 10 ديال les pièces. غادي نحيدو دابا الدرهم، حنا تاكدنا الرقم 1.67. دابا غادي ندوزو ل 10 ل 5 دراهم، les pièces ديال 5 دراهم. غادي نهز واحد الرقم عشوائي، غادي نلوحو وغادي دير هنا يعني غادي طابي اخويا 1.4. ملي كدير 1.4 راه غيخرج لك الثمن 5. انا جربت داكشي قليل، ولكن نتوما راه ديروا العدد اللي درتي راه غادي دير. انا 5 غادي نزيد حبه وحده غادي تزادني هنا 6، انت رد البال. غادي نزيد حبه مثلا هي ديال 5 دراهم، غنزيد حبه غتزادني 7، غادي نزيد حبه هي 8 دراهم. راه ساهل ساهل جدا. غادي نحيدو دابا هاد 5 دراهم، نحيدو دابا هاد 5 دراهم وغندوزو ل 50 فرانك. غادي نحيدو هاد ال numéro ديال 1.4 وغادي ندوزو ل 50 فرانك. 50 فرانك اخويا كدير 2.55. هاي فعلا ارقام 1 2 3 4 5، ها هما 5 هنايا 5. غادي تزيد وحده يعطيك 6، تزيد حبه هي هنايا 7، تزيد وحده ها هي 8، 2 4 6 8، ارقام مضبوطة. غادي نحيدو عاوتاني لهاد 50 فرانك هادي وغادي ندوزو ل 10 دراهم. غادي نحيدو هذا حتى هو الرقم وغادي ندوز ل 10 دراهم. انا راه ما هازش باش هادشي هذا باش تشوفوا قدامكم. غادي ندير مثلا هنايا واحد، رقم واحد، واحد لا غير. غيعطيني هنا كاينين 8 ديال les pièces. غنعاودو 2 3 4 5 6 7 8، فعلا 2 4 6 8. هذا غير كجواب لدوك الناس اللي كانوا كيكومونتيو انه شي قديم وشي كان قديم. اخويا ديرو، شكون حبسك؟ ديرو وسفيد بين الناس، ماشي تشدو عندك. كنتمنى انني نكون فدتكم. الله يعاونكم الاخوان، حتى شي فيديو جاي ان شاء الله.